هسه راح نحكي على مختبر الهارت ساوندز. اول شي عندي الهارت ساوندز 4، وعندي بعدين نحكي عن الخامسة. 4 هم S1 S2 S3 S4. الS1 والS2 دائما من نسمعهم يكونون نورمال، هاي اصوات طبيعي نسمعها. الS3 could be physiological، يعني ممكن يكون نورمال باشخاص معينين or pathological. والS4 always abnormal او always pathological. فالS1 والS2 دائما نورمال، الS3 يكون نورمال باشخاص معينين او يكون pathological، الS4 دائما pathological. فالاصوات هم يكونون normal heart sounds اللي هم الفيرست السكند sometimes third باشخاص معينين او abnormal مثل الفورث. والمرمر راح نحكي عليه بعدين. هسه خلينا نعوف هذا الحكي ونحكي عن اول شي السماعة. احنا الستيثوسكوب راح نخليها يا اما على او مو يا اما الستيثوسكوب نخليها على الفالفات احنا مال الهارت حتى نسمع هاي الاصوات، نخليها على الفالف. يا اما نخلي الدايفرام اللي هو هذا الوجه، او نخلي البيض. نستعمل الدايفرام حتى نسمع الS1 والS2، نستعمل البيض حتى نسمع الS3 والS4. هسه عندي الاوسكالتيتر ارياز. السماعة وين نخليها؟ نخليها على الهارت فالف. لازم نعرف اماكن الهارت فالف. عندي الايورتيك فالف هنا، البولمونري فالف هنا، الترايكاسبيد هنا، والمايترال هنا. اماكنهم كلش مهمة ولازم ينحفظن. الايورتيك فالف عندي هاي الفيرست ريب، هاي السكند ريب، فهاي الفيرست انتركوستال سبيس وهاي السكند انتركوستال سبيس. الايورتيك فالف نخليه هذا الجزء هو الرايت، وهنا الليفت. فالايورتيك فالف نخليه بالميديال سايد، هنا ميديال قريب على النص، ميديال سايد of the right second intercostal space. البولمونري فالف هم نخليه بالميديال سايد of the left second intercostal space. الترايكاسبيد فالف وين مكانه؟ هذا هو البادي اوف sternum، فنخليه بالليفت side of the lower part اللي هو هذا lower part، left side of lower part of body of sternum. ويبقى المايترال بالابكس of the heart. ليش بالابكس؟ لان القلب يعني تقريبا هيك شكله، فهنا هاي المنطقة هي الابكس نسميها، فبالابكس مال الهارت. فذني وهنا الكتابة نفس الحكي مالتي. خلينا نجي على هذا الايورتيك بالسكند انتركوستال سبيس، بالميديال سايد اوف ذا رايت سكند انتركوستال سبيس. بعدين يجيني البولمونري يكون بالميديال سايد اوف ذا ليفت سكند انتركوستال سبيس. الترايكاسبيد يكون بالليفت half of the lower part of body of sternum، والميترال يكون بالاpex of the heart. خلينا نحكي عن المرمر حتى نخلص منه. هو turbulent blood flow in the heart. البلاد فلو لازم يكون لامينار. من يصير turbulent حنسمع صوت. فالمرمر هو turbulent blood flow in the heart، يكون more or less musical sound، يعني يكون صوت عالي او ناصع حسب يعني الحالة. سببه هو شغلتين، يا اما عندي normal volume of blood passing through abnormal valve، او increased volume of blood passing through normal valve. يعني يا اما عندي normal volume of blood بس يفوت ب abnormal valve، او abnormal volume of blood اللي هو increased volume يفوت ب normal valve. هسه راح نحكي على الاصوات اللي هم S1 S2 S3 S4، بس قبلها لازم نفهم شغله. سمعت الS1، من سمعت الS1 هنا بدا السيستول، هاي الفترة مال السيستول. بعدين من اسمع الS2 خلص السيستول، هنا بدا الدايستول. يعني شنو؟ من بدا الدايستول هنا خلص السيستول، بدا الدايستول من سمعت الS2 هنا، اذن هاي early دايستول. بعدين هذا الدايستول راح يستمر، صار عندي late دايستول.
late diastole اللي هو نهايته، بعدين ارجع اسمع الاس 1 وبدا بدا السيستول مرة الاخر. ليش لازم نفهم هاي؟ نفهم انه early diastole و late diastole، لان اكو واحد من الاصوات الابنورمال حنسمعها بالايرلي diastole اول ما يخلص السيستول، واحد من الابنورمال حنسمعها بالليت diastole اللي هو قبل ما يبدي السيستول. ف بالاسوان، الاسوان ليش نسمعه؟ لان انسدت المايترال والترايكاسبيد فالف. المايترال والترايكاسبيد فالف هني بين الاتريا وبين الفنتريكل، فمن ينسدن يعني الفنتريكولار فيلنج خلاص انترس الفنتريكل، فالمايترال والترايكاسبيد انسدت بالاسوان. هسه الفنتريكل بي بلاد راح يبدي يصير كونتراكشن بالفنتريكل. من يصير كونتراكشن بالفنتريكل، الضغط داخل الفنتريكل حيصير اعلى من الضغط داخل مثلا الضغط داخل ليفت فنتريكل مثلا حيصير اعلى من الضغط داخل الايورتا، فراح ينفتح السيميليونر فالف اللي هو الايورتيك فالف. هاي السيميليونر فالف موجود بين الفنتريكل والفزل اللي يضخ بيه البلد. عندي اثنين، عندي الايورتيك فالف اللي هو بين الليفت فنتريكل والايورتا، والبولمونري فالف هو بين الرايت فنتريكل والبولمونري ارتري. ف هنا الاس 1 يعني خلص الدايستول، انسدت المايترال والترايكاسبيد فالف، الفنتريكل انترست كامل تمام، بدا يتقلص الفنتريكل، الضغط داخل الايورتا او قصدي الضغط داخل الليفت فنتريكل صعد، فتح لي الايورتيك فالف، بدا السيستول، البلاد ينضخ بالايورتا. بعدين من الضغط داخل الايورتا يصير اقل، يصير قصدي اعلى من الضغط داخل الفنتريكل، لان الفنتريكل ضخ الدم وفرغ، فالضغط بيصير قليل، راح ينسد السيميليونر فالف. من ينسد السيميليونر فالف؟ نسد السيميليونر فالف اللي هم من الايورتيك فالف انسد والبولمونري فالف انسدوا، هذول الاثنين هم انسدوا. هنا حنسمع الاس 2 اللي هو الصوت مال اغلاق الايورتيك والسيميليونر. ليش؟ لان الضخ مال الدم انتهى، السيستول انتهى، هنا راح يبدي الدايستول. بالدايستول هو نسميه الفنتريكولار فيلنج. انا من كنت دا اضخ بلاد من الفنتريكل بالسيستول كان دا يصير فيلنج للاتريا، فمن قل الضغط داخل الفنتريكل والضغط داخل الايورتا مثلا صار اعلى، فانسد الايورتيك فالف، فبنفس الوقت انا كان دا ينترس عندي الليفت اتريوم والرايت اتريوم. فبهالحاله من الضغط داخل الفنتريكلز قلت، من ترست اني الاتريوم الضغط داخل الاتريوم صار اعلى، فراح يفتح المايترال والترايكاسبيد فالف، فراح نسمع هذا مو نسمع قصدي راح تبدي الدايستول اللي هو الفنتريكولار فيلنج. فهاي لازم نفهمهم قبل ما نبدي. هسه بالاسوان، الاسوان لازم كل واحد تعرفون الاصوات هذا لو بيتش لو هاي بيتش، كلهم لو بيتش، بس الاس 2 يكون هاي بيتش. فهسه بدينا بالاس 1 ايش مكتوب لو، ليش؟ لان قلنا كلهم لو عدا الاس 2 يكون هاي بيتش. الفترة مالته slightly prolonged، الفترة مالته 0.15 سكند. يعني هاي الميزات لازم تحفظوها مال كل صوت، اللي هو يكون low pitch slightly prolonged، الفترة مالته كل واحد إلى وقت، هذا تحفظوه 0.15 سكند. السبب مالته sudden closure of mitral and tricuspid valve at the start of ventricular systole. لأن قلنا بالدايستول دا يصير ventricular filling. الفنتريكولار فيلنج البلد داخل الفنتريكل من دا يجي من الاتريوم، الاتريوم دا يفرغ بلد بالفنتريكل. ايش دا يصير؟ دا يصير الضغط داخل الفنتريكل صعد، الضغط داخل الاتريوم قل، فمن زاد الضغط داخل الفنتريكل البلد ما راح يرجع من الفنتريكل للاتريوم. ليش؟ لان اكو فالف، فهذا الفالف راح ينسد، لان خلصنا الفنتريكولار فيلنج، خلصنا الدايستول، فنسدوا منه المايترال والترايكاسبيد فالف اللي هم بين الاتريوم والفنتريكل. فهذا هو الدليل على بداية السيستول. sudden closure of mitral and tricuspid valve at the start of ventricular systole. نسمعها بالدايفرام، قلنا الاس 1 والاس 2 نسمعهم بالدايفرام، الاس 3 والاس 4 نسمعهم بالبيل اوف ستيثوسكوب. الاس 1 نسمعها كلب، لازم تعرفون هاي
كل واحد شنو الطريقة، يعني شنو الصوت اللي نسمعه يكون لب. It becomes slightly loud in hyperdynamic circulation و soft أو low بالlow cardiac output. نجي على السكند هارت ساوند. السكند هارت ساوند اللي هو الاس 2 يكون هاي بيتش، لأن قلنا كلهم الاس 1 والاس 2 اس 1 اس 2 اس 3 اس 4 كلهم لو بيتش، عدا الاس 2 يكون هاي بيتش. الديوريشن مالته 0.12 سكند. هذا شو وقت يعني شنو السبب اللي يصير؟ vibration set up by sudden closure of aortic and pulmonary valve after the end of ventricular systole. بالاس 1 انغلقت عندي المايترال والترايكاسبيد فالف اللي هم بين الاتريوم والفنتريكل. من انغلق هذا الفنتريكل بدا يصير بيه كونتراكشن. من صار كونتراكشن الضغط داخل الفنتريكل صار اعلى من الفنتريكل، صار اعلى من الضغط داخل الايورتا والبلمونري ارتري. فلهذا السيميليونر فالفز راح تفتح اللي هم منو اللي هم الايورتيك فالف والبلمونري فالف. هذول من راح يفتحون حيصير الفتره مال السيستول اللي هو blood ejected from the ventricles to the aorta and pulmonary artery. بعدين من يبدي الفنتريكل يفرغ اللي عنده يصير اجكشن للبلاد، راح البريشر داخله يقل، بنفس الوقت البريشر داخل الايورتا حيصير اعلى، فالبلاد ما راح يرجع من الايورتا والبلمونري ارتري لحد الفنتريكلز. الصمامات راح تغلق اللي هم منو؟ اللي هم البلمونري فالف والايورتيك فالف. فصوت اغلاق هذين الفالفات هو الاس 2. وبعدها راح نرجع للفنتريكولار فيلنج اللي هو الدايستول. closure of aortic and pulmonary valve after the end of ventricular systole. قلنا لأن وراه حيبدي الventricular filling اللي هو الدايستول. نسمعه بالدايفرام of a stethoscope. قلنا الاس 1 والاس 2 نسمعهم بالدايفرام، والاس 3 والاس 4 نسمعهم بالبيل. فالاس 1 قلنا نسمعه صوت لب، هنا راح نسمعه صوت دب. هسه راح نحكي على شغلة مهمة اللي هي physiological splitting of the second heart sound. هنا شنو؟ الفيزيولوجيكال سبليتنج يعني شنو؟ يعني أنا بالطبيعي انسدت المايترال والترايكاسبيد فالف، صار عندي لب اللي هو صوت الاس 1. بعدين من ينتهي السيستول ينسدن سيميليونر فالفز اللي هم الايورتيك والبلمونري فالف، راح اسمع صوت دب. هنا اللاب ينسدون المايترال والترايكاسبيد فالف بنفس الوقت، الدب هم ينسدون بنفس الوقت. هاي بالاكسبيريشن. بس بالانسبيريشن اللاب راح تبقى يعني لان ينسدون الترايكاسبيد والمايترال بنفس الوقت، بس راح يصير سبليتنج بالسكند هارت ساوند اللي هو الاس 2. سبليتنج يعني شنو؟ يعني الايورتيك فالف والبلمونري فالف اكو واحد راح ينسد قبل الثاني، ومنو هسه نعرف يا هو اللي ينسد قبل وليش، هسه راح نعرف السبب. فراح يصير الاس 2 دب، يعني الصوتين راح يصير. ليش؟ هذا اول شيء وين نسمعها؟ هاي النقطتين تحفظوها بالاولدر تشيلدرن واليونج ادلت. اولدر تشيلدرن ويونج ادلت. شو وقت يصير؟ بالانسبيريشن. ليش؟ بالانسبيريشن عندي اكسجين هوايه باللنج، لازم ندز بلاد اكثر لللنج حتى هذا البلاد يصير اوكسجينيتد. من وين يطلع البلاد الدي اوكسجينيتد حتى يروح للبلاد حتى يصير بي اوكسجينيشن؟ يطلع من الرايت فنتريكل. الرايت فنتريكل عبر البلمونري فالف يروح للبلمونري ارتري، ومن البلمونري ارتري يروح لللنج. فاللي راح يصير بالانسبيريشن احتاج بلاد اكثر يروح لللنج، فالليفت فنتريكل خلص شغله ونطى البلاد للايورتا ونسد الايورتيك فالف. بس بعد الرايت فنتريكل بعده يشتغل، بعده يضخ دم لللنج. ليش؟ لان انسبيريشن احتاج بلاد هواي يروح لللنج حتى يصير اوكسجينيتد. فالايورتيك فالف راح ينسد قبل البلمونري فالف. فهاي دا وهاي الدب صوتين صار. اول شيء راح ينسد الايورتيك فالف، وبعدين البلمونري فالف لان الرايت فنتريكل بعده يضخ دم لللنج حتى يصير اوكسجينيتد. واكو سبب لاخ عندكم اللي يرجع الاكسجينيتد بلاد من اللنج للليفت اتريوم حتى بعدين يروح للليفت فنتريكل. من يودي البلاد من اللنج للليفت اتريوم؟
البلمونري فينز. بالانسبيريشن راح يقل الانتراثوراسيك بريشر. من يقل الانتراثوراسيك بريشر البلاد بول راح يتجمع عند البلمونري فينز، فما راح يروح للليفت اتريوم، فراح يقلل الفلنك مال الليفت اتريوم، يقلل الفلنك مال الليفت فنتريكل. من يقلل الفلنك مال الليفت فنتريكل اكو بلاد اقل حتى ينضخ من الليفت فنتريكل، فراح ينسد الايورتيك فالف قبل ما ينسد البلمونري فالف. وهذا اللي شرحناه هو البلمونري سبلتينج of the second heart sound. هذا فشي يعني مهم. الثيرد heart sound اللي هو الاس 3، هذا اس 3 نسميه ايضا الفنتريكولار جالوب، هذا اسم اخر له. هو يكون لو بيتش، قلنا كلهن هاي بيتش عدا الاس 2 يكون كلهن لو بيتش عدا الاس 2 يكون هاي بيتش، فهذا يعتبر لو بيتش ساوند. الفترة مالته 0.1 سكند. caused by شنو؟ vibration of the ventricular walls result from the first rapid filling. الفيلنج مال الفنتريكل شلون يصير؟ اول شيء قلنا من الفنتريكل كونتراكت البلاد راح للايورتا وللبلمونري ارتري. من البلاد والكونتراكشن البلاد قل بالفنتريكل، كونتراكشن قل بالفنتريكل، راح البريشر بالايورتا والبلمونري ارتري صعد، فراح يسد لي السيميليونر فالفز اللي هم الايورتيك فالف والبلمونري فالف، ذول انسدوا. هسه صار عندي فولوينج ان المن للاتريوم، فالبريشر بالاتريوم صار اعلى من البريشر بالفنتريكل، فراح يفتح المايترال والترايكاسبيد فالف. اول فتره بالفولوينج راح نسميها الرابيد فولوينج، اللي البلاد راسا ينزل ويروح للفنتريكل. بعدين عندي بالفولوينج عندي الفتره الاولى رابيد فولوينج قلنا راسا ينزل، الفتره الثانيه هي اللي يصير بها كونتراكشن بالاتريوم حتى يضخ البلاد للفنتريكل. فهنا هذا الاس 3 يصير بفتره الرابيد فولوينج اللي هي يعني اول ما يفتح المايترال ترايكاسبيد فالف، يعني اول ما صار دايستول بدايه الفولوينج. فمكانه وين راح نلقاه؟ الاس 3 راح نلقاه هنا بالاس 2 سدت السيميليونر فالف لان الضغط داخل الفنتريكل قل، بما انه الاتريا صار بها فولوينج فالضغط داخل الاتريا زادت، فراح تفتح المايترال وترايكاسبيد فالف وراح نسمع الاس 3 لان احنا هسه بالرابيد فولوينج استوى بدا الدايستول، استوى بدا الفنتريكولار فولوينج، نسمع الاس 3 بالايرلي دايستول. So it is here just after the S2. وشرحنا ليش، يعني اذا تعيدون المحاضرة من البداية وتركزون اكثر من مرة من شرحنا هذا وهسه من جيت احكي على هذا راح تربطون السالفة. coincide with the period of rapid filling، يعني موجود بس بالperiod of rapid filling. يعني اول ثلث من الدايستول هي هاي الرابيد فولوينج، فنسمعها باول ثلث من الدايستول اللي هي الايرلي دايستول اللي هي هاي المنطقة، لان قلنا هاي المنطقة اللي قبل الاسوان هي ليت دايستول، هاي راح نسمع بها غير صوت. وقلنا يعني vibration of ventricular wall، يعني اول ما فتح المايترال ترايكاسبيد فالف بدا الرابيد فولينج، هذا البلاد راح يضرب بالوولز مال الفنتريكل راح يسوي لي هذا الصوت. نسمعه بالبيل اوف ستيثوسكوب، قلنا الاس 3 واس 4 نسمعهم بالبيل ونسمعه كصوت دا. اي هذا الصوت قلنا ممكن يكون نورمال باشخاص معينين فيزيولوجيكال، ممكن يكون باثولوجيكال. اللي يكون فيزيولوجيكال بيمن بالاثليتس، بالرياضيين، بالبريجنانسي، بالفيفر، باليانج ادولت، هذا انت حفظوهن. ويكون باثولوجيكال بيمن بالاولد ادولت وبالالدرلي with heart disease. واس 3 often means heart failure، يعني هاي السوالف تحفظوها والفوق فهم. هسه نجي للفورث هارت ساوند الاس 4، يكون low pitch just before the first sound، يعني بعدنا احنا بالدايستول لان قبل الاسوان. قلنا الدايستول راح يعني بالفنتريكولار فولينج راح ينقسم الى رابيد اللي هو يصير بالايرلي دايستول. هنا رابيد فولينج راح نسمع بها الاس 3، وممكن نسمعها بحالات يكون نورمال
وقلنا بي من يكون نورمال وممكن تكون باثولوجيك. بالليت دايستول اللي هو هنا راح يصير الاتريال كونتراكشن، الاتريوم راح يصير بها كونتراكشن حتى تدفع باقي البلد للفنتركل. فاذا عندي الاس 4 نسمعها ventricular origin، يعني اذا عندي stiff ventricular wall هنا عندي stiff ventricular wall واني ترست بالرابid filling يعني كميه من البلد، فهنا الاتريوم ما راح يقدر يضخ بسهوله باقي البلد. ليش؟ لان لأن عندي ستيف وول، يعني مدى يتوسع حتى يستقبل باقي البلد، فالاتريوم لازم يضخ البلد كلش قوي. ومن هذا الكونتراكشن القوي اللي يصير وضخ الدم القوي راح نسمع الاس 4 احنا قبل السيستول، يعني بالليت دايستول. ونسمعه بالبيل اوف ذا ستيثوسكوب نسمعه ك يعني صوت بلا. و this result from condition that can lead to ventricular hypertrophy. نسمعه بالاشياء اللي تسوي لي بعدين ventricular hypertrophy مثل السيستميك hypertension، هاي تسوي لي ventricular hypertrophy. ليش؟ لان الفنتركل ما يقدر يضخ الدم بسهوله للايورتا، لان الايورتا البريشر بي كلش عالي، بي هايبرتنشن، فشنو لازم الفنتركل يعني كونتراكت كلش قوي، وهذا الكونتراكشن قوي بمرور الوقت يسوي له هايبرتروفي. الايورتيك ستينوسيس نفس الفكره، لا احتاج يعني ضخ قوي من الليفت فنتركل حتى يدخل لي البلد للايورتا. هايبرتروفيك كارديومايوباثي هنا هم هايبرتروفي، المساحه عندي بالفنتركل قليله، واني اجيت بالرابد فولينج ترست كميه من البلاد، فحتى اترس الباقي احتاج كونتراكشن قوي بالاتريوم وهكذا. وممكن هم يعني يصير بالرايت فنتركل نسمعه بالبلمونيك فالفر ستينوسيس وبلمونري ارتري هايبرتنشن نفس الفكره. وهذا شرحناه الجو كمل المختبر مال الهارت ساوندز. شلون يجي ما اعرف صراحه، لان ما جاي قبل اصلا، يمكن عامه كان داخل او عامه كان داخل هالسنه ما جابه واعتقد شيء منه. ف يعني ممكن يجيب هاي الصوره، يجوز يحط سماعه عليها يسأل اي سؤال على اي شيء، يعني حاولوا تقروه للاحتياط. هذا مختبر الهارت ساوندز.